زين انت 20 سنة صار تحكم. عندك جيش وعندك شرطه وعندك اجهزة امنية وعندك حشد شعبي وعندك ميليشيات وعندك جيوش تابعه سرية للاحزاب، وانت تتراجف بتموز؟ لا اخي، انت ما تمثلني، ما تمثلني. انا اريد القائد هو القائد اللي مثل اردوغان. زين انا ما اريد قائد يرجف. حكيت له حكايتين رغد بت صدام، رجفتوا اغلبكم وديتوا عوائلكم مدري وين. عيب، عيب هذا. وين هلعت التضحيات والعنتريات؟ وين التضحيات والعنتريات؟ مو عيب؟ انت اذا لا تمثل هذا الطيف ولا تمثل هذا الحزب. حزب ناضل، حزب ناضل سنين طويلة وابطى تضحيات ضد نظام صدام وضد البعث، وانت هنا حكيت له كلمتين هذا بقيت العنتريات والبيانات والما ادري شنو. زين هذا حزب بداخل دولة. زين هذه الاردن لما اعطته الاجازة الان، الاجازة الطوعيه، هذا ذكاء من الاردنيين. بدل ما يخلوه يعمل بالسر، لان شافوا عنده الان طيف موالي له، بدل ما يخلوه يشتغل بالسر، طيب ها اعطوه اجازه حتى ينظموه، يصير امام عيون المخابرات وايام عيون. طيب.